مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم محمود زادة. اليوم سأقوم بشرح كيفية صناعة الفرشاة الخاصة بالخط العربي في برنامج بروكرييت على الآيباد. سنحصل في النهاية على فرشاة مطابقة تماما للفرشاة التي أستعملها هنا. هذه الفرشاة مناسبة لبعض الخطوط العربية وليس جميعها، ولكن سنرى كيف أنه نستطيع بسهولة تعديلها لتصلح لأي خط نرغب فيه، سواء كان النسخ، الرقعة، الديواني أو غيره. لنقوم في البداية بعمل ملف جديد. الملف يجب أن يكون مربعاً وليس مستطيلاً، لذلك نختار من هذه القائمة سكوير. من هنا علينا فقط اتباع الخطوات التالية. من قائمة الطبقات نقوم بتغيير الخلفية من اللون الأبيض إلى الأسود. سنقوم الآن برسم مستطيل في المنتصف. للقيام بذلك نختار أداة التحديد من هنا ونتأكد من اختيار مستطيل أو ريكتانجل، ونبدأ بالرسم بهذا الشكل. يفضل أن يكون المستطيل رفيعاً نوعاً ما. يمكنك أيضاً أن تجرب الشكل البيضاوي بدلاً من المستطيل، ولكني بعد التجريب وجدت أن المستطيل يعطيني نتائج وتحكم أفضل. لتلوين المستطيل نختار اللون الأبيض من قائمة الألوان، ثم نقوم بوضعه على المستطيل. نقوم بإلغاء التحديد ونضع الشكل في المنتصف بشكل تقريبي. الآن أصبح تصميم الفرشاة جاهز. نقوم بنسخ هذا التصميم إلى الذاكرة. لعمل ذلك من قائمة الإعدادات نختار Copy. نقوم الآن بعمل فرشاة جديدة من خلال الضغط على قائمة الفرش وبعدها على زر البلس من هنا. يوجد هنا بعض الإعدادات التي علينا اتباعها للحصول على أفضل نتيجة. السبيسنج يجب أن يكون نون، والستريم لاين ما بين 60 إلى 80%. أما الآن فالخطوة الأهم. من قائمة شيب نلاحظ أن شكل الفرشاة الافتراضية على شكل دائرة، لذلك نرى في المعاينة أن الخط الذي نرسمه يظهر بشكل دائري. نقوم باستبدال هذا الشكل الدائري بالشكل الذي قمنا برسمه منذ قليل وقمنا بنسخه. للصق الشكل الجديد هنا نضغط على زر Edit ثم زر Import، وبعدها نقوم بلصق الشكل بالضغط على Paste. كما نلاحظ تم استبدال الشكل القديم بالجديد. لنجرب الآن كيف أصبح شكل الفرشاة. ينقصنا الآن 3 أمور لتصبح الفرشاة جاهزة للاستخدام. أولاً نرفع العدد أو الكاونت من 1 إلى 2. الأمر الثاني هو التحكم بدوران رأس الفرشاة. في هذه الخطوة تعتمد حسب الخط الذي أنت ترغب في الكتابة فيه. إذا كنت تريد أن تصنع فرشاة لخط الثلث فيجب أن يكون دوران رأس الفرشاة بمقدار 20 إلى 25 درجة. خط النسخ والرقعة والوسام يتطلب دوران بمقدار 30 درجة على سبيل المثال. لنجرب في المعاينة. نرى هنا أن الفرشاة تعمل بشكل جيد مع الوسام وكذلك مع خط الرقعة. لنجرب مع الديواني. كما نرى 30 درجة لا تصلح مع الديواني، لأن الديواني يتطلب دوران أقل. 5 درجات عادة تكون كافية. وهكذا يمكنك تحديد نوع الفرشاة التي تريد صناعتها. فإذا كنت تريد أن تصنع لخط الديواني فيجب أن تكون الدرجة هنا بمقدار 5 درجات. سأعيد الإعدادات إلى 30 درجة. الخطوة الأخيرة لتصبح الفرشاة جاهزة بشكل كامل هي أن نذهب إلى قائمة Apple Pencil ونعدل الشفافية إلى 0 وكذلك التيلت إلى 0 أيضا. يمكنك أيضا من قائمة About this brush أن تقوم بتسمية الفرشاة لكي تستطيع التعرف عليها بشكل أسهل. سأسميها مثلا خط الوسام. أصبحت الفرشاة جاهزة 100% الآن. لنقوم الآن بتجربتها على ملف جديد. وهكذا نكون قد انتهينا من صنع فرشاة الخط العربي في بروكرييت على الآيباد.
ستجدون هذه الفرشاة في وصف الفيديو إذا رغبتم في تحميلها مباشرة بشكل مجاني من موقعي. هنالك الكثير من الإعدادات المتقدمة في فرش بروكرييت، ويحتاج الأمر إلى عدة فيديوهات لشرحها جميعها. قمت بصناعة بعض الفرش المميزة التي أخذت مني الكثير من الوقت والجهد، سأقوم بمشاركتها لاحقا إن شاء الله بعد تجهيزها. في الفيديو السابق قمت باستعمال بعض هذه الفرش، سأضع رابط الفيديو إن أحببتم مشاهدته. في النهاية أتمنى أن تكونوا قد استفدتوا، وإن أعجبكم الفيديو فلا تنسوا اللايك والسبسكرايب ومشاركة الفيديو. كان معكم محمود زادة، شكرا جدا للمتابعة، وانتظروني في فيديوهات قادمة إن شاء الله.